السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، حبايب قلبي دكاترة ومهندسين أبطال تالتة إعدادي، أخباركم إيه يا وحوش؟ يا رب تكونوا بخير وفي أحسن حال. خلاص الأجازة خلاص بتخلص بتودع يومين ثلاثة وهتبدأ دروسك، وإحنا قلنا إيه؟ نبدأ معاك. يا رب تكون استمتعت بالأجازة وخرجت الطاقة السلبية اللي عندك علشان تبدأ السنة الجديدة إن شاء الله رب العالمين وأنت عندك شغف وحابب إن أنت تبدأ دراستك وحابب إن أنت تكون حاجة إن شاء الله رب العالمين. مش هطول عليك ان شاء الله. الفيديوهات بتاعتنا مش هتنزل عشوائيه، الفيديوهات بتاعتنا هتنزل بجدول. الجدول بتاعها هتلاقيه معاك على القناه، هتعرف الجدول بتاعك بينزل يوم ايه ويوم ايه والساعه كام بالظبط ان شاء الله رب العالمين. مش هينزل عشوائي يعني، هتابعك من اول الدرس لحد اخر المنهج. هتابعك بقى شرح وحل امتحانات وحل اسئله متفوقين. مش هسيبك ان شاء الله رب العالمين. انا مستر مصطفى عرابي وانت بتسمع قناه مستر عرابي رياضيات، واقول لك ايه بقى؟ يلا بينا نبدا. بسم الله الرحمن الرحيم. الدرس الاول بالنسبه لنا اسمه حاصل الضرب الديكارتي. النهارده هناخد الجزء الاول في الدرس الاول. تعالى كده معايا نبدا بسم الله. عندنا اول حاجه اسمها الزوج المرتب. لو انا جيت قلت الف وباء، ده سميته زوج مرتب. سميته ايه؟ زوج مرتب. بيتكون من مسقطين، يعني هنا الف وباء، ده بقول عليه زوج مرتب. زوج مرتب. طيب الزوج المرتب ده بيتكون من، ده كده بنقول عليه المسقط الاول. ده بنقول عليه المسقط الاول، وده بنقول عليه المسقط الثاني. طيب ممكن كمان نقول على المسقط الاول ده الاحداثي السيني، والمسقط الثاني نقول عليه الاحداثي الصادي. كويس جدا. يبقى دلوقتي يا مستر انا عندي الف وباء زوج مرتب. سميت الالف المسقط الاول والباء سميتها المسقط الثاني. ممكن اقول عليها احداث سيني، وممكن اقول على الباء احداثي صادي او الاحداث الصادي. كويس جدا. يبقى كده عرفت يعني ايه زوج مرتب. طيب عايزين نعرف يا مستر الفرق بين كذا حاجه كده علشان نبقى واعيين للدنيا شويه. انا عندي ده قوس، وعندي ده قوس، وعندي ده قوس. ايه الفرق بين الثلاث اقواس؟ القوس الاولاني ده اسمه زوج مرتب. قوس زوج مرتب. ده اسمه قوس مجموعه. قوس مجموعه. ده اسمه قوس فتره. ايه الفرق ما بينهم؟ الفرق ما بينهم في كل واحد ليه خاصيه مختلفه عن الثاني، وكمان الفرق ما بينهم في الشكل. يعني ده شكل زوج مرتب، ده الشكل بتاع قوس المجموعه اللي هو بيكون عامل الشكل ده. ده اللي هو ما فيهوش اي خمسه من ورا، او الفيونكه اللي ورا دي مش موجوده هنا، يبقى ده قوس الفتره بتاعنا. طيب برضه يا مستر عايز اوضح ايه الفرق ما بينهم برضه. طيب هقول لك تعالى كده ندرسهم واحد واحد. اول حاجه الزوج المرتب. الزوج المرتب اللي هو لو انا جيت قلت 3 و5، ده اسمه زوج مرتب. ايه الخواص بتاعته؟ هو اسمه زوج لانه بيتكون من مسقط اول ومسقط ثاني، او احداثي سيني واحداثي صادي. حلو، لذلك بنقول عليه زوج. طب ليه بقول عليه مرتب؟ مرتب يا مستر لان الترتيب مهم في الحاله دي بقى. الترتيب هام. يعني ايه الترتيب هام؟ يعني الزوج المرتب 3 و5 ده زوج مرتب، والزوج المرتب 5 و3 ده زوج مرتب اخر. يعني ده اسمه زوج لانه بيتكون من مسقط اول ومسقط ثاني. ليه بقول عليه مرتب بقى يا مستر؟ لان الترتيب مهم. لان الترتيب ايه مهم؟ يعني ده كده بسميه الاحداث السيني، وده كده بسميه الاحداث الصادي. هنا دي بسميها الاحداث السيني ودي الاحداث الصادي. يبقى لو سالتك الاحداث السيني هنا بكام؟ هتقول لي بثلاثه، والاحداث الصادي بخمسه. طب الاحداث السيني هنا بكام؟ بخمسه، والاحداث الصادي بثلاثه. فنقدر نقول له من كل دي كده ان 3 و5 الزوج المرتب 3 و5 لا يساوي الزوج المرتب 5 و3. ده حاجه وده حماده ثانيه خالص. خلاص؟ طيب تعالى كده هرسم بس رسمه سريعه خالص، مش هتاخد منه وقت، بس هتوضح لك ان الزوج المرتب 3 و5 والزوج المرتب 5 و3 مختلفين عن بعض. تعالى كده ده 3 و5 عارفين 1 2 3 4 5. 1 2 3 4 5 -1 -2 -3
-1 -2 -3 -4. 3 و5 ادي ال3 اهي وال5 اهي، يبقى ده الزوج المرتب 3 و5 بيسقط هنا كده عند ال3 وهنا كده عند ال5. طيب 5 و3 هنا كده 5 اهي و3 اهي، يبقى ده الزوج المرتب 5 و3 بيسقط هنا عند السينات عند الخمسه وهنا كده عند الثلاثه. شوف الزوج المرتب 3 و5 قاعد فين، وشوف الزوج المرتب 5 و3 قاعد فين. يبقى هل الازواج المرتبه لما ببدل مكانهم بيفرق؟ اه طبعا بيفرق يا مستر. يبقى بيفرق في اول حاجه في الشكل، المسقط السيني 3 هنا المسقط السيني اصبح 5، وطالما المسقط السيني اتغير والمسقط الصاد اتغير يبقى مكان النقط بتاعتنا هتتغير، وطالما مكان النقط اتغير يبقى الزوج المرتب ده مش بيساوي الزوج المرتب ده، وطالما الزوج المرتب ده مش بيساوي الزوج المرتب ده يبقى نقدر نقول ان الترتيب مهم. لان هو لو ما كانش مهم يا مستر بالنسبه لنا كنا هنبدل وكنا هنلاقي الاثنين قعدوا في نفس المكان، ولكن احنا لما بدلنا كل واحد قاعد في مكان مختلف، يبقى كده احنا عرفنا الزوج المرتب وكل حاجه تخصه. تاني حاجه قوس المجموعه. تاني حاجه يا مستر قوس المجموعه اللي هو بالشكل ده اسمه قوس المجموعه. طب كويس، قوس المجموعه ده ايه يعني فايدته؟ اولا يا مستر قوس المجموعه لو انا جيت قلت لك ايه لما بقول لك اوجد مجموعه الحل، كنت بتقول لي مجموعه الحل وليكن 3 و5. حلو؟ وراح صاحبك قال لك لا يا مستر ده انا طلعت مجموعه الحل 5 و3، ده محمد حل الغلط. قلت له اقعد بس ساكت ما تعملش نفسك سبع رجال، اهدى. قال لي يا مستر، قلت له يا عم بالراحه بالراحه اهدى، انت قلت 3 و5 ومحمد قال 5 و3، قال لي انا صح محمد غلط. قلت له يا عم اهدى عليا طيب ما تعصبنيش. ما تخافيش يا ست. فقال لي يا مستر طب ايه طيب؟ قال لي يا مستر اصل لما طلعت السين طلعت لي الاول ب3 والسين ب5 فكتبت 5 3 و5. قلت له يا حبيبي ده قوس ايه؟ قال لي قوس مجموعه. قلت له قوس المجموعه الترتيب غير هام. يا ما بيفرقش معايا، ما بياكلش معايا الترتيب ولا يشغلني، يعني قوس 3 و5 و5 و3 ولا يشغلني، ولكن بقى اللي يشغلني ان انا اقول المجموعه 3 و3. الكلام ده غلط. ليه يا مستر؟ لا يجوز ان انا اقرر العنصر جوه المجموعه، يعني 3 و3 لا ما ينفعش ان انا اقرر العنصر جوه المجموعه. طب انا اكتبها ازاي؟ هقول له مجموعه الثلاثه بس، يكتفي ان انا اكتبها العنصر مره واحده، ما ينفعش يتكتب مرتين. طيب يبقى هنا الترتيب ولا شاغلني، لكن هنا ان انا اقررها لا يشغلني، اوعى تقرر ازعل منك. طب هنا في الزوج المرتب 3 و5 و5 و3 لما بدلنا لقينا ان الترتيب مهم. قال لي اه فعلا. قلت له بس خلي بالك انا ممكن اكتب زوج مرتب، ممكن اكتب زوج مرتب 3 و3 ما عنديش اي مشكله فيه. قال لي والله؟ قلت له والله عادي جدا. يعني اهو بص كده، لو انا هكتب زوج مرتب 3 و3 اهو، هكتب زوج مرتب 3 و3 ادي 3 و3 اهو، ادي 3 و3 اهو، 3 على السين و3 على الصاد ما اثرش معايا. يعني كده الزوج المرتب بدل لا تقرر عادي، المجموعه رتب مش شاغلني خالص، مش هيفرق معايا، قرر ازعل منك. كويس. ندخل بعد كده يا مستر على الفتره. لما اجي اقول دي كده يا مستر اسمها قوس فتره. ماله قوس الفتره؟ قوس الفتره ده يا باشمهندس ماله بقى؟ مهم جدا. اولا في الفترات بنكتب الاول الصغير الاول وبعدين بنكتب هنا كده الكبير. قال لي كويس جدا. يبقى لما اجي اكتب الفتره بتاعتي 3 و5 قال لي عادي. لما اجي اكتب الفتره بتاعتي 5 و3 لا مش عادي. جرت العاده ان احنا خلاص اتعودنا ان احنا بنكتب الصغير الاول فاصبحت قاعده. هتعمل غير القاعده دي هقول لك غلط. يبقى في الفترات يا مستر ان انا اكتب الصغير الاول وبعدين الكبير صح. طيب لما اجي اكتب 3 وما لا نهايه ما عنديش مشكله. لما اجي اكتب بقى سالب ما لا نهايه و3 خلي بالك. انا جيت عند الما لا نهايه فتحتها لان الما لا نهايه دايما مفتوحه، جيت عند السالب ما لا نهايه وفتحتها لان السالب ما لا نهايه دايما مفتوحه. كويس. كمان يا مستر عايز اقول لك ان الما لا نهايه كبيره فبكتبها بعدين، والسالب ما لا نهايه صغيره فبكتبها الاول. ده كده سريعا كده الفرق ما بين المجموعه والفتره والزوج المرتب. تعال ندخل هنا كده. بص بيقول لك ايه الزوج هنا كده، الزوج المرتب الف وباء غير المجموعه الف وباء، دي حاجه ودي حاجه. يعني ده كده بنسميه
زوج مرتب، لكن دي مجموعه، فما ينفعش تقارن ما بين زوج مرتب ومجموعه، دي حاجه ودي حاجه ثانيه خالص، واحنا لسه مقارنين ما بينهم. ما ينفعش تقارن ما بين زوج مرتب وفتره، يعني لما اقول لك اكتب لي زوج مرتب وكتبته لي زي الفتره كده هقول لك غلط، لان هو بيقول لك ان الزوج المرتب حاجه والفتره حاجه ثانيه. تمام؟ حلو. قال لك ان الالف والباء الزوج المرتب والزوج المرتب به الف برضه ما بيساووش بعض، ما ينفعش. الزوج المرتب الترتيب مهم، ولا يمكن ان انا ابدل، ولو بدلت مش هيساووا بعض. طيب 3 و4 نمثلها ايه؟ على الاحداث السيني بنكتب 3 والاحداث الصادي 4. يعني بص كده 1 2 3. طب انا عايز امثل 3 و4، ادي الثلاثه اهي وادي الاربعه اهي. يبقى دي كده الثلاثه اهي 1 2 3، عشان بس مش واضحه اول خط. 1 2 3 يبقى دي 3 و4. اما هنا كده 4 و3 اهي. شفت كده لما بدلت 3 و4 و4 و3 بدلتهم، ده حط لي ده قاعد في مكان وده قاعد في مكان. ده معناه ايه يا مستر؟ معناه ان الثلاثه والاربعه الزوج المرتب لا يساوي الزوج المرتب 4 و3. ده حاجه وده حاجه ثانيه خالص. شكرا. كويس. بيقول لي يا مستر يمكن التكرار داخل الزوج المرتب، يعني عندي ممكن اكتب زوج مرتب 7 و7، يبقى 7 على السين و7 على الصاد، 9 و9، ما عنديش مشكله. لا يوجد زوج مرتب خالي، يعني ما ينفعش يكون عندي زوج مرتب هنا فاضي ما فيهوش ارقام، لكن ممكن يكون عندي مجموعه خاليه اللي هي بنقول عليها فاي. تمام. لا يصح ان احنا نقول ان الاثنين تنتمي للزوج المرتب. الاثنين مفيش حاجه، اللي اثنين تنتمي للمجموعه او تنتمي للفتره، لكن الاثنين ما ينفعش اقول ان هي ما ينفعش تنتمي لزوج مرتب. العنصر ينتمي للمجموعه او ينتمي للفتره عادي جدا، ولكن العنصر ما ينفعش نقول ينتمي او لا ينتمي او جزئيه او لا جزئيه من الزوج المرتب، لان الزوج المرتب ده ولا له اي علاقه بالفترات ولا له اي علاقه بالمجموعات. طيب بيقول لك كل زوج مرتب يمثل بنقطه واحده فقط على المستوى. اكيد طبعا 3 و4 اتمثلت بنقطه، و4 و3 اتمثلت بنقطه، دي في مكان ودي في مكان. ده كده كان ملخص وملاحظات هامه على ايه؟ على الجزء بتاع الفتره والمجموعه. طيب ندخل على السؤال اللي بعده او الجزء اللي بعده. بيقول لي يا مستر تساوي زوجين مرتبين. تساوي زوجين مرتبين. ركز كده معايا، يعني ايه تساوي زوجين مرتبين؟ انت عرفت يعني ايه زوج مرتب؟ قال له اه عرفت يعني ايه زوج مرتب. قلت له طيب لو قلت لك الزوج المرتب س وصاد بيساوي الزوج المرتب ا وب، ده معناه ايه؟ معناه ان السين بتساوي الالف والصاد بتساوي الب، معناها ان السين بتساوي الالف والصاد بتساوي الب. يعني معناها المسقط الاول بيساوي المسقط الاول، اللي هو السين بتساوي الالف، لان السين مسقط اول والالف مسقط اول، يبقى المسقط الاول بيساوي المسقط الاول. ومعناها ان المسقط الثاني بيساوي المسقط الثاني. كويس جدا، يبقى المسقط الاول بيساوي المسقط الاول والمسقط الثاني بيساوي المسقط الثاني. عشان احل المساله دي هقول له السين بتساوي 4 والصاد بتساوي 7. عشان احل المساله دي هقول له السين بتساوي -3، وهقول له ان الصاد بخمسه او الخمسه بصاد. طب يا ترى يا مستر اقول له 5 بتساوي صاد ولا صاد بتساوي 5؟ يا عمي طالما دي هي دي صح ودي صح، بس الافضل ان انا اكتب الرمز في الاول. يعني الافضل ان انا اقول له ايه؟ ان انا اكتبها له صاد بتساوي 5. انا بحب ان انا اكتب الرمز وبعدين بيساوي الرقم. تمام. يبقى كده ندخل على الجزء اللي بعده. الجزء اللي بعده يا مستر تمارين اختر الاجابه الصحيحه. بيقول لك طالما انت درست وفهمت يعني ايه تساوي زوجين مرتبين، هنبدا نحل مسائل توضح لي الدنيا. السؤال الاول، الزوج المرتب الفاصله دي هي اللي بتفصل المسقط الاول عن المسقط الثاني. يعني ما تقوليش ان السين دي المسقط الاول والخمسه دي المسقط الثاني، امال الثمانيه دي المسقط ايه؟ المسقط الثالث ولا ايه؟ يا عم فوق يا عم معايا. الفاصله بتفصل، الفاصله دي معناها اللي قبليه مسقط اول واللي بعديها مسقط ثاني اهي. يعني الفاصله دي معناها اللي قبليها مسقط اول واللي بعديها مسقط ثاني. فانا هساوي المسقط الاول اللي هو س زائد الخمسه بالمسقط الاول اللي هو الواحد، وهساوي المسقط وهساوي المسقط الثاني اللي هو الثمانيه بالمسقط الثاني. بس الافضل لما اجي اسوي مسقط الثاني بالمسقط الثاني، المسقط اللي فيه رمز بنكتبه الاول. يعني اكتب لي ده الاول 6 صاد زائد السين هتساوي 8. تعال نبدا نحل كده مع بعض. هقول له السين بتساوي 1 ودي تروح بعكس الاشاره، ناقص الخمسه بتساوي -4. يبقى انا كده طلعت السين بكام؟ طلعت السين ب-4. تعال نعوض هنا 6 صاد، اشيل السين واحط مكانها -4 بتساوي 8.
يبقى 6 ص بتساوي 8، ودي ترجع بعكس الاشاره زائد الاربعه. يعني 6 ص هتساوي 8 زائد 4. ممتاز جدا يا باشمهندس، 12. نقسم هنا على الستة وهنا على الستة، فدي تروح مع دي يتبقى ص، و12 على الستة فيها الكام؟ فيها الاثنين، علشان 2 في 6 ب 12. يبقى الصاد ب 2 والسين بسالب 4. هو عايز مين؟ هو عايز الصاد، يبقى الاجابه بتاعتي الصاد ب 2، يبقى الاجابه بتاعتي رقم ج. السؤال الثاني هنمسح ده عشان نحل السؤال الثاني. طيب السؤال الثاني بيقول لي س، طبعا ده مسقط اول وده مسقط ثاني، طبعا ده مسقط اول وده مسقط ثاني، مش محتاجه يعني. س ناقص الواحد بتساوي 8، س ناقص الواحد بتساوي 8. ص زائد الثلاثة بتساوي 11، ص زائد الثلاثة بتساوي 11. طيب يبقى هنا كده الس هتساوي 8، ودي تروح بعكس الاشاره اللي هي زائد الواحد، يبقى الس بتساوي 9. وهنا كده الصاد هتساوي 11، ودي تروح بعكس الاشاره ناقص الثلاثة، و11 ناقص الثلاثة بتساوي ايه؟ 8. يبقى انا عندي السين بتساوي 9 والصاد بتساوي 8. لما نيجي نعوض هنا عن السين بتساوي 9 زائد الصاد بتساوي 8، ودي 2 صاد يعني 2 في 8. 2 في 8 ب 16، 16 و9 25، يبقى دي كده جذر ال 25، وجذر ال 25 5، يبقى الاجابه بتاعتي يا مستر بتساوي 5. ما تروحش تختار لي موجب او سالب 5. طالما المساله بتاعتك فيها جذر هو عطيهولك اساسا، هو عطيك الجذر، هو عطيهولك. طالما فيها جذر هو عطيهولك يبقى ما تشغلش بالك بموجب او سالب، هي بتنزل بالموجب بس، او على حسب مسالتك. يعني لو حاطط لك هنا سالب يبقى تحط السالب هنا يبقى سالب 5. مش حاطط لك حاجه يبقى هي موجب، يبقى تنزل موجب زي ما هي. حاطط لك موجب او سالب يبقى نختار دي. فركز عشان بس ما تغلطش وتقول لي موجب او سالب 5. طيب كده المساله الثانيه خلصت. ندخل على المساله الثالثه. هنساوي المسقط الاول بالمسقط الاول، فهنقول له 2 اس س بتساوي 32. وهنساوي المسقط الثاني بالمسقط الثاني، هنقول له ص اس 3 بتساوي 27. وبالتالي يا مستر هنقول له 2 اس س بتساوي ال 32 دي 2 اس 5. عندنا قاعده بتقول الاساس يساوي الاساس يبقى الاس بيساوي الاس، الاساس بيساوي الاساس يبقى نستنتج من كده الاس بيساوي الاس، يبقى س بتساوي 5. طب ودي يا مستر؟ دي هناخد الجذر التكعيبي للطرفين، هناخد هنا الجذر التكعيبي وهناخد هنا الجذر التكعيبي. فدي تتكنسل مع دي، يتبقى ص و27 جذرها 3، يبقى الصاد بتساوي 3 والسين بتساوي 5. هو عايز س على الصاد يبقى 5 على الثلاثة، يبقى الاجابه بتاعتي 5 على الثلاثة. تمام كده يا باشمهندس؟ تمام يا مستر. وبكده تقريبا خلصنا الصفحه دي. ندخل على السؤال اللي بعده، بيقول لك اختبر ايه؟ اختبر نفسك. طيب وقف الفيديو، وقف الفيديو، حل دول اهو، انا بعيد خالص اهو. وقف الفيديو وحل دول دلوقتي كده، وبعدين شغل الفيديو واسمع الشرح وقارن اجابتي باجابتك. صح؟ زي الفل. انت حل الغلط راجع اجابتك وتعلم علشان تبقى واخد المنهج جد من الاول. تعالى كده معايا، هنمسك نساوي المسقط الاول بالمسقط الاول، فهنقول له بقى س ناقص الواحد بتساوي 1، يبقى س بتساوي 1، ودي تروح الجنب الثاني بعكس الاشاره زائد الواحد، يبقى س بتساوي 2. طيب وهنقول له كده 2 اس ص بتساوي 8، 2 اس ص بتساوي 8. ممكن نقول له ال 8 دي يا مستر اللي هي 2 اس 3، اللي هي 2 اس كام؟ 3، اللي هي 2 في 2 في 2. حلو. والاساس بيساوي الاساس يبقى الاس بيساوي الاس، يبقى الصاد بتساوي 3. يبقى السين ب 2 والصاد ب 3، يبقى الزوج المرتب بتاعنا 2 و3. يبقى نقدر نختار الاجابه رقم ا. السؤال الثاني، اذا كانت الالف ناقص السبعه بتساوي سالب 3، يبقى نبدا نقول له ركز كده معايا، هنحلها هنا اهي. الف ناقص السبعه بتساوي سالب 3، يبقى الالف هتساوي سالب 3، وناقص السبعه دي هتروح الجنب الثاني باشاره مخالفه، دي هتروح الجنب الثاني يبقى زائد السبعه، يبقى الالف هتساوي 4. يبقى انا كده طلعت قيمه الالف. طيب وهنساوي المسقط الثاني بالمسقط الثاني، فهنقول له يا مستر ان ب اس 3 ناقص الواحد بتساوي 26. يبقى الب اس 3 بتساوي 26، ودي تروح بعكس الاشاره زائد الواحد يبقى 27. ناخد الجذر التكعيبي لدي وناخد الجذر التكعيبي لدي، فالجذر التكعيبي يطير مع التكعيب يتبقى ب، وال27 جذرها 3 يبقى الب ب 3. هو طالب مني بقى، يبقى انا كده عندي الب ب 3 وعندي الالف ب 2. هو طالب مني في المساله الف تربيع زائد الب تربيع. الالف بكام؟ ب4، يبقى 4 تربيع
والب ب3 يبقى 3 تربيع. 4 تربيع ب 16 و3 تربيع ب 9. 16 و9 25 وال25 جذرها كام؟ جذرها 5. وما تروحش تقول لي موجب او سالب 5 ولا تروح تقول لي سالب 5 ولا اي حاجه. طالما هو اللي عاطيك الجذر بنفسه، انت ما تعبتش وما جبتش الجذر من بيتك وما جبتوش من دماغك، ما تحطليش اي حاجه. هو عاطي لك الجذر قبليه موجب يبقى نختار الخمسه، لو هنا في سالب يبقى نختار سالب 5، حاطط لك موجب وسالب يبقى تختار ج بس. فتمشي زي ما هو قال لك، ما تعملش فيها 7 رجاله. تعالى ندخل على المساله رقم 3. هنقول له يا مستر المسقط الاول اللي هو س اس 3 بتساوي 27، وهنمسك المسقط الثاني بيساوي المسقط الثاني اللي هو ص زائد الواحد بتساوي جذر 25. طيب هناخد الجذر التكعيبي هنا وهناخد الجذر التكعيبي هنا، فدي تروح مع دي يتبقى س، والجذر التكعيبي لل 27 3 يبقى س بتساوي 3. وهنا كده ص زائد الواحد بتساوي ال 25 جذرها 5 يبقى ص بتساوي 5، ودي تروح بعكس الاشاره ناقص الواحد و5 ناقص الواحد 4. يبقى انا طلعت ان الس بكام؟ ب3 وان الصاد ب4. هو عايز س زائد ص يبقى 3 زائد ال4 بتساوي 7. يبقى نختار الاجابه رقم د اللي هي بتساوي 7. ندخل على السؤال اللي بتاع الجزء اللي بعده. يبقى احنا خدنا دلوقتي كده كل ده كنا بنحل جزء اسمه حاصل الضرب الديكارتي. يبقى احنا اول حاجه في الحصه خدنا الفرق بين الزوج المرتب والمجموعه والفتره، ودخلنا على جزء بعده خدنا تساوي زوجين مرتبين اللي هو بنمسك الاول بيساوي الاول والثاني بيساوي الثاني. هندخل بقى على الجزء اللي بعده بيقول لك حاصل الضرب الديكارتي لمجموعتين منتهيتين. يعني ايه حاصل الضرب الديكارتي؟ يعني لما اجي اقول حاصل الضرب الديكارتي لمجموعه س في مجموعه ص بنرمز ليه بالرمز س ضرب ص. يعني بص كده، دي كده س، لازم السين دي مجموعه، وانا دلوقتي ايه؟ حاصل ضرب ديكارتي لكام؟ لمجموعتين. فلما اجي اقول س ضرب ص، س دي مجموعه، فطالما مجموعه لازم اعملها بديل، اعملها بديل كده. والصاد مجموعه، وطالما الصاد دي مجموعه لازم اعملها ديل. طيب دي كده مش بيتقري فيه، بيتقري ضرب. امال امتى يتقري فيه؟ لو انا بضرب 2 في 3 ب 6، ده رقم وده رقم، يبقى دي بتتقري فيه 2 في 3 ب 6. ولكن لما يكون عندي مجموعه ومجموعه العلامه دي بتتقري ضرب، فبنقول عليها س ضرب ص، س ضرب ص. ولما بنضربهم في بعض يا مستر، اي بص بيقول لك ايه؟ مجموع تعني ايه؟ جميع الازواج المرتبه اللي المسقط الاول تبع مين؟ تبع السين، والمسقط الثاني تبع مين؟ تبع الصاد. مش فاهم يا مستر الحته دي؟ تعالى ناخد مثال اوضح لك الدنيا. يعني ايه اساسا حاصل ضرب ديكارتي، ويعني ايه المسقط الاول تبع السين والمسقط الثاني تبع الصاد. تعالى بيقول لك فمثلا اذا كانت السين اهي والصاد اهي، مطلوب مني ايه؟ انا عايز اجيب س ضرب ص. قلت له كويس جدا، دي مجموعه ودي مجموعه، فاكيد لما نضربهم هيدي مجموعه. طيب المجموعه دي جواها ايه؟ انت هتضرب مين؟ قال لي انا هضرب السين في الصاد. قلت له بص كده، بناخد دي مع دي زوج مرتب، ودي مع دي زوج مرتب، ودي مع دي زوج مرتب. قال لي ازاي؟ مش فاهم. قلت له طيب ما تتعصبش يا عم، اهو تعالى كده اهي، زوج مرتب 2 و1 فاصله، زوج مرتب 2 و4 2 و4 فاصله، زوج مرتب 2 و5 فاصله. حلو كده؟ قال لي حلو. هناخد بقى الثلاثه مع الواحد والثلاثه مع الاربعه والثلاثه مع الخمسه، يبقى زوج مرتب، يبقى زوج مرتب 3 مع الواحد، زوج مرتب 3 مع الاربعه، زوج مرتب 3 مع الخمسه. حلو جدا. يبقى لما مسكت ضربت س ضرب ص، مجموعه السين ضربتها في مجموعه الصاد، اعطاني 2 1 2 4 2 5 3 1 3 4 3 5. يبقى باخد الاولاني بخليه يسلم على ده ويسلم على ده ويسلم على ده، وكل ما يسلم على واحد يعملوا زوج مرتب مع بعض، وده يدخل يسلم وكل ما يسلم يعمل زوج مرتب. قال لي طيب كويس. فلو انت ركزت في الكلام ده بيقول لك ايه بقى؟ بص كده بيقول لك ايه؟ جميع الازواج مرتبه. المسقط الاول ينتمي للسين، اللي ده اللي انا بتكلم عليه. بص كده، ده المسقط الاول، بص كده، ده المسقط الاول وده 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 المسقط الاول. المسقط الاول عباره عن 2 2 2 فخدنا منهم 2، 3 3 3 فخدنا منهم 3، يبقى 2 و3 يبقى اهي. يعني تقصد يا مستر
ان المسقط الاول ده لما انا ببدا بالسين فالمسقط الاول هو هيديني السين. قال لي اه. قلت له بص كده المسقط الثاني 1 1 4 5 1 4 5 اعطاني الصاد 1 4 5. قال لي طيب كويس. قلت له انت عارف المجموعه اللي احنا جبناها دي؟ قال لي مالها؟ قلت له ده احنا ممكن نمثلها. ممكن. قال لي يا مستر ويمكن تمثيل س ضرب ص بنوعين من المخطط. عندي مخطط اسمه مخطط سهمي ومخطط اسمه مخطط ديكارتي او مخطط بياني. مخطط بياني او مخطط ديكارتي. مش فاهم يا مستر. قلت له استنى، انت عايز دلوقتي تمثلها ايه؟ قال لي مخطط سهمي. قلت له اعمل عمود كده واعمل عمود كده. قال لي وبعدين؟ قلت له انت هتضرب مين؟ قال لي س في ضرب ص. قلت له نكتب السين في الاول وهنا الصاد. قال لي وبعدين؟ قلت له السين كان فيها مين؟ قال لي كان فيها 2 و3. يبقى نكتب كده 2 و3 اكس صغيره كده كاني بعلم العنصر يعني. طب والصاد كان فيها مين؟ كان فيها 1 و4 و5. 1 و4 و5. كويس. عايز تعملها من الجنب الثاني عادي مش مشكله يعني. يعني عايز تعمل الاكس الصغيره هنا ماشي. قال لي يا مستر الاثنين سلمت على الواحد. يبقى الاثنين تروح تسلم على الواحد ولازم اعمل السهم ده في النص كده. الاثنين سلمت على الاربعه. الاثنين بتسلم على الاربعه. الاثنين سلمت على الخمسه. يبقى الاثنين بتسلم على الخمسه. الثلاثه سلمت على الواحد. الثلاثه سلمت على الواحد. والثلاثه سلمت على الاربعه. والثلاثه سلمت على الخمسه. والثلاثه اهي. والثلاثه سلمت على الخمسه. ده اسمه مخطط سهمي. طب المخطط البياني او الديكارتي بيتعمل ازاي؟ هقول لك بيتعمل ازاي. باجي عامل، شايف العمود اللي واقف ده بنيمه كده، والعمود اللي واقف ده بسيبه زي ما هو كده، وبكتب العمود اللي واقف ده اللي انا نيمته كان اسمه س، والعمود اللي واقف ده هيفضل زي ما هو كان اسمه ص. العمود بتاع اسمه س كان عباره عن 2 و3، والعمود الصاد كان عباره عن 1 4 5. وانت وصلت الاثنين بالواحد، يبقى نيجي عند الاثنين والواحد ونحط نقطه، وممكن نكتب كده 2 و1. طيب وصلت الاثنين بالاربعه، يبقى 2 عند الاثنين و4 ونحط نقطه وممكن نسميه 2 و4. وصلت الاثنين بالخمسه، يبقى ممكن نيجي هنا ونحط نقطه ونسميه 2 و5. طيب وصلت يا مستر الثلاثه بالواحد والثلاثه بالاربعه والثلاثه بالخمسه. 3 و1 3 و4 3 و5. هنا كده ده 3 و1 وده 3 و4 وده 3 و5. وبكده يبقى احنا قدرنا نرسم مخطط سهمي ونرسم مخطط بياني. خلي بالك، خلي بالك لما اجي اقول لك انا عايز س ضرب ص، يبقى انا هنا بدات بالسين. يبقى لما نيجي نضرب نبدا من عند السينات. طب لو قال لي ص ضرب س، يبقى نبدا من عند الصادات. مش معنى ان انت بتقول ان السين دي دايما الاول وبعدين الصاد يبقى اول ما تجيلي سين نروح نبدا من ورا، لا. هو قال لك س ضرب ص يبقى نبدا من عند السين. ص ضرب س يبقى نبدا من عند الصاد. بنبدا باللي بيقابلنا الاول. تعالى كده معايا بص كده انا اقصد ايه. قال لك حاصل الضرب الديكارتي للمجموعه ص في المجموعه س، فبنقول عليها ص ضرب س. ص ضرب س. ص مجموعه ودي كده مجموعه، فبنقول على دي ايه؟ ضرب. ص ضرب س. حلو. لما اجي ابدا ضرب ابدا من عند مين؟ من عند اللي قابلني الاول. مين اللي قابلني الاول؟ صاد. يبقى ابدا من عند الصاد الاول. تمام كده يا باشمهندس؟ قال لي تمام يا مستر. وطبعا بعد ما نبدا المعلومه دي هاكدها لك دلوقتي. تعالى كده معايا. عندي مجموعه س وعندي مجموعه صاد، وطلبت منك في الامتحان صاد ضرب س. قلت لي يا مستر، قلت لك نعم. قلت لي حضرتك بدات بمين دلوقتي؟ والله المساله بدات بصاد ضرب س. يبقى مين اللي هيروح؟ هنبدا بمين؟ هنبدا بالصاد. هنبدا بمين؟ هنبدا بالصاد اللي هي دي. فناخد الواحد يدخل يسلم هنا ويدخل يسلم هنا. هتقول لي يا مستر مش دي اللي قابلتنا الاول يبقى دي اللي تروح؟ لا، اللي بيقابلنا الاول هو اللي بيتحرك. يعني انا قابلت الاول صاد، هي اللي هتتحرك تروح لمين؟ للسين. اللي بيقابلنا الاول هو اللي بيتحرك. فالصاد قابلتنا الاول هتتحرك تروح للسين. يبقى 1 و2 و1 و3. 1 و2
1 و3. طيب الأربعة هتبدأ تتحرك، 4 و2 4 و3 4 و2 4 و3 5 و2 5 و3 5 و2 5 و3. كويس جدا. يبقى دلوقتي أنا قدرت أعمل إيه؟ ص ضرب س. طيب بص كده لو أنت ركزت معايا، 1 1 4 4 5 5، يبقى دول كده الواحد والواحد والاربعه والاربعه والخمسه والخمسه تبع مين؟ تبع الصادات، لان هي اللي قابلتنا الاول. 2 و3 2 و3 2 و3 تبع مين؟ تبع السينات، لان هي اللي قابلتنا الثاني. يبقى المسقط الاول ينتمي للايه؟ للي احنا بدانا بيه، والمسقط الثاني ينتمي للي احنا نهينا بيه. فاهم قصدي؟ يعني لو انا جيت في الامتحان وقلت لك ايه؟ 1 و5 تنتمي لحاصل الضرب الديكارتي ص ضرب س. عارف ده معناه ايه؟ معناها ان الواحد تبع الصاد والخمسه تبع السين، مش معناها ان الواحد تبع السينات، لا. الواحد بدانا بيه يروح للي احنا بدانا بيه في حاصل الضرب الديكارتي، احنا بدانا بصاد ضرب س، بدانا بالصاد، يبقى الواحد يروح للصاد، والخمسه نهينا بيها تروح للسين اللي احنا نهينا بيها. تمام كده يا باشمهندس؟ طيب قال لي انت عارف ان انا عندي مخطط سهم ومخطط بياني؟ قلت له هو اللي فات، نفس النظام. همسك كده يا مستر، هعمل كده عمود اهو، وهعمل كده عمود. هنا بدأ المسألة بتاعتي بدأ ايه؟ ص ضرب س، يبقى نكتب هنا الصاد وهنا السين. خلي بالك مش دايما بنكتب هنا السين وهنا الصاد، لا، اللي قابلنا الأول هو اللي نبدأ بيه. طب الصاد كانت عبارة عن ايه؟ تعال نشوف الصاد اهي. الصاد كانت 1 4 5، يبقى نكتب في الصادات هنا يا مستر 1 4 5. والسينات تعال نشوفها 2 و3، يبقى نكتب يا مستر في السينات هنا 2 و3. كويس. طيب انت عارف ان الواحد راح للاثنين، والواحد راح للثلاثه، الاربعه راحت للاثنين والاربعه راحت للثلاثه، الاربعه راحت للاثنين والاربعه راحت للثلاثه، الخمسه راحت للاثنين والخمسه راحت للثلاثه. كويس جدا. ده اسمه مخطط ايه؟ ده اسمه مخطط سهمي. طيب تعالى نكتب العمود اللي واقف ده هننيمه هنا، والعمود اللي واقف ده هنسيبه واقف زي ما هو هنا. اللي قابلني الاول كان اسمه صاد، يبقى ده اسمه صاد، والتاني كان اسمه س، يبقى ده اسمه س. طيب الصاد كانت عباره 1 4 5، يبقى هنا كده 1 4 5، والسين كانت عباره 2 3، يبقى السين كانت عباره 2 3. كويس. قال لي انا وصلت الواحد بالاثنين والواحد بالثلاثه، يبقى الواحد راح للاثنين ونسميه 1 و2، والواحد راح للثلاثه ونسميه 1 3. الاربعه راحت للاثنين والاربعه راحت للثلاثه، الاربعه راحت للاثنين والاربعه راحت للثلاثه، الخمسه راحت للاثنين والخمسه راحت للثلاثه، الخمسه راحت للاثنين والخمسه راحت للثلاثه. كويس جدا. بس كده خلصت المساله بتاعتنا. ده اسمه مخطط سهمي، وده اسمه مخطط بياني، او ممكن نقول عليه مخطط ديكارتي. مش هتفرق بالنسبه لي الاسم قد ما يفرق بالنسبه لي انت فاهم اللي انا بقوله ولا لا. ندخل على اللي بعده. طب يا مستر لو قال لي بقى انا عايز اضرب المجموعه س في المجموعه س، عايز اضربها في نفسها، ما عنديش مشكله. ايه المشكله؟ س ضرب س اللي هي بالشكل ده، س 2 بتتقري س 2، مش بتتقري س اس 2. بص كده، دي كده بتتقري س اس 2، س اس 2، لكن دي كده بتتقري س 2، دي بتتقري س 2. في فرق ما بين مجموعه وعنصر. عنصر بيتقري س اس 2، س اس 2، لكن ده بيتقري س 2 س 2 س 2، عشان ما حدش يقول لي س اس 2. طالما مجموعه يبقى س 2، شيل كلمه اس خالص. ماشي. طيب تعالى كده نشوف مثال يوضح لي الدنيا. بيقول لي انا عندي السين مجموعه 3 و5، ايه المطلوب في المساله؟ المطلوب س ضرب س. قلت له ايه المشكله؟ اهي هنضرب السين في نفسها، يعني اعمل كده مجموعه ثانيه هنا كده،
يبقى دي تروح 3 مع ال3 و3 مع ال5، يبقى 3 و3 و3 مع ال5. تمام كده؟ قال لي تمام. وال5 مع ال3 ماشي، انا مسحتها ماشي. وال5 مع ال3 وال5 مع ال5، ركز كده معايا، وال5 مع ال3 وال5 مع ال5. بس شكرا. التلاتة 3 5 5 تبع السين الأولى، 3 3 3 3 5 3 5 تبع السين الثانية. المهم يعني إن اللي الأولاني تبع الأول والثاني تبع الثاني. المهم يجي يقول لي إيه بقى؟ عايزين نمثلها مخطط سهمي. طيب مخطط سهمي يا مستر، يبقى أنا هعمل كده عمود وهعمل كده عمود وهسمي ده س وهسمي ده برضه س. طيب هو كانت، لان هو بيقول لي س ضرب س، يبقى الاول س والثاني س. طيب هو كانت السين بكام وكام؟ ب3 و5، يبقى نسمي السين الاولى ب3 و5، ودي برضو ب3 و5. كويس. قال لي خلي بالك، لو انت بصيت في المساله كنت هتلاقي 3 3 3 5 اهي، 3 3 3 5، 5 3 5 5 5 3 5 5. بس شكرا. طيب لو انا عايز احول دي او ارسمها، ده مخطط سهمي عايز ارسمه بياني، اللي واقف ده هينام كده، واللي واقف ده زي ما هو بيتحط هنا. 3 و5 ادي هنا 3 وهنا الخمسه، وادي هنا الثلاثه وادي هنا الخمسه. قال لي ان الثلاثه اتوصلت بالثلاثه واتوصلت بالخمسه، الثلاثه اتوصلت بالثلاثه فبنسميها 3 و3، والثلاثه اتوصلت بالخمسه فبنسميها 3 و5. الخمسه اتوصلت بالثلاثه والخمسه اتوصلت بالخمسه، الخمسه اتوصلت بالثلاثه فبنسميها 5 و3، والخمسه اتوصلت بالخمسه فبنسميها 5 و5. شكرا. بس كده، مفيش اي مشكله فيها. كويس. بيقول لها مستر خلي بالك، الشكل اللي قدامنا ده تلاقيها 5 كده وفيها سهم منها فيها، دي بنقول عليها عروه. هتقول لي يا مستر يعني ايه عروه؟ يعني لما اجي اقول لك بص كده معايا، 3 وصلتها بالثلاثه فممكن امثلها كده، بص كده، دي معناها الثلاثه وتوصلت بنفسها فبنقول عليها عروه. يبقى اللي بتلف في دايره دي كانها معناها ان هي اتوصلت بنفسها، والخمسه اتوصلت بنفسها اهي، ولازم تعمل سهم كده. يبقى الثلاثه اتوصلت بنفسها اهي، والثلاثه اتوصلت بالخمسه اهو. طب الخمسه اتوصلت بنفسها اهي، والخمسه اتوصلت بالثلاثه اهي، دي كده اسمها عروه. تاني، الثلاثه اتوصلت بالثلاثه يبقى تحط ثلاثه وتحطها في دايره، والخمسه اتوصلت بنفسها فتحط الخمسه وتحط دايره، وبعدين الثلاثه اتوصلت بالثلاثه خلاص عملناها، والثلاثه اتوصلت بالخمسه يبقى نوصل من الثلاثه للخمسه، الخمسه اتوصلت بالثلاثه يبقى من الخمسه للثلاثه، فدي بنقول عليها عروه. تمام كده؟ طيب ان السهم يخرج من يخرج من العنصر يروح لنفسه. طيب ندخل على الجزء اللي بعده. الجزء اللي بعده اعطيك بقى مثال وانت بقى عيش حياتك في المثال. اعطيك السين، اعطيك س واعطيك الصاد، وطالب منك في المساله س ضرب صاد ممثله بمخطط سهم وواحد بياني، يعني موال كده كبير. تعالى كده نحل السؤال الاول. س ضرب صاد. طيب السين بكام يا مستر؟ السين ب2 و5 ضرب الصاد بكام؟ ب1 و3 و4. طيب تعال نحل مع بعض، تعال نحل. هنبدأ نضرب 2 1 2 3 2 4 اهي، 2 1 2 3 2 4 5 1 5 3 5 4 5 1 5 3 5 4 اهي، الخمسه تروح للواحد وللثلاثه وللاربعه. طيب عايزين نمثل دي بمخطط سهم واحد بياني زي ما هو قال اهو، مخطط السهم باجي عامل كده وباجي عامل كده وباجي، هو قال لك س ضرب صاد يبقى دي السين ودي الصاد،
حط في السين 2 و5، حطيت 2 و5. حط في الصاد 1 3 4، 1 3 4. كويس. قال له وصل الاثنين بالواحد، وصلت الاثنين بالواحد، والاثنين بالثلاثه، والاثنين بالثلاثه، والاثنين بالاربعه، والاثنين بالاربعه، الخمسه بالواحد، الخمسه بالواحد، والخمسه بالثلاثه، الخمسه بالثلاثه، والخمسه بالاربعه. ده كده اسمه مخطط ايه؟ سهمي. طيب مخطط بياني اللي واقف هننيمه كده، والتاني اللي واقف ده هنسيبه زي ما هو، وهنسمي ده س زي ما احنا عارفين، وهنسمي ده كده صاد زي ما احنا كاتبين. في السينات 2 و5، والصادات 1 و3 و4. 2 و1، 2 و1، 2 و3، 2 و3، 2 و4، 5 و1، 5 و3، 5 و4. شكرا. ده اسمه مخطط بياني او ديكارتي. مخطط بياني او ديكارتي. كده انا حليت مثال رقم 1. مثال رقم 2 قال لي انا عايز اجيب صاد ضرب س، يبقى نبدا بالصاد وبعدين السين. تعالى كده ركز معايا اهو. يبقى انا دلوقتي كده هجيب صاد ضرب س. طب يا ترى الصاد بكام؟ الصاد يا مستر هي كانت عندنا 1 و3 و4 ضرب السين. السين بكام؟ 2 و5. حلو. طيب هنقول له 1 مع الاثنين والواحد مع الخمسه، والثلاثه مع الاثنين والثلاثه مع الخمسه، والاربعه مع الاثنين والاربعه مع الخمسه. تعالى كده اهي. 1 مع الاثنين فاصله، 1 مع الخمسه، 3 مع الاثنين، 3 مع الخمسه، 4 مع الاثنين، و4 مع الخمسه. حلو. دي كده صاد ضرب س. قال لي انا عايز اعملها مخطط سهمي، فباجي عامل له عمود كده. هو يا عم نكبر العمود شويه عشان ناخد راحتنا واحنا بنحل. هو قال صاد ضرب س، يبقى هنا الصاد وهنا السين. طيب الصاد بكام؟ 1 3 4. السين بكام؟ 2 5. طيب قال لي وصل الواحد بالاثنين، ادي وصلت الواحد بالاثنين، والواحد بالخمسه، والواحد بالخمسه، الثلاثه بالاثنين، الثلاثه بالاثنين، والثلاثه بالخمسه، الثلاثه بالخمسه، الاربعه بالاثنين، الاربعه بالاثنين، والاربعه بالخمسه، والاربعه بالخمسه. ده اسمه مخطط ايه؟ سهمي. تمام. طيب تاني حاجه المخطط البياني. العمود الواقف ده هينزل ينام كده، والعمود الواقف ده هيطلع كده. طيب العمود اللي واقف ده اسمه صاد اهو، وده اسمه س اهو. طيب العمود ده 1 3 1 3 4، 1 3 4، وده 2 5، ده 2 5. الواحد مع الاثنين والواحد مع الخمسه، الواحد مع الاثنين والواحد مع الخمسه. ممكن نعملها كده عادي، والواحد مع الخمسه. الثلاثه مع الاثنين والثلاثه مع الخمسه، الثلاثه مع الاثنين والثلاثه مع الخمسه. الاربعه مع الاثنين والاربعه مع الخمسه، الاربعه مع الاثنين والاربعه مع الخمسه. ده اسمه بياني او ديكارتي. بياني او ايه؟ او ديكارتي. السؤال الثالث بيقول لي س 2، ومثلها برضو زي ما هو بيقول. س 2 معناها س ضرب س. السين ب 2 و5، يبقى هنقول له يا مستر 2 و5 ضرب 2 و5. ولما نيجي نقول له س 2 معناها س ضرب س، يبقى معناها 2 و5 ضرب 2 و5. كويس. هنبدا نقول، ركز معايا يا باشمهندس، ركز معايا. س 2 معناها س ضرب س. خلي بالك س 2 مش س اس 2، لان دي مجموعات. طيب انا هبدا اخد مين بقى؟ هبدا اخد الاثنين مع الاثنين والاثنين مع الخمسه، الخمسه مع الاثنين والخمسه مع الخمسه. ركز معايا يا باشمهندس. يبقى 2 مع الاثنين والاثنين مع الخمسه واثنين مع الخمسه، خمسه مع الاثنين، خمسه مع الاثنين، وخمسه مع الخمسه وخمسه مع الخمسه. شكرا يا مستر. ده كده حاصل الضرب الديكارتي. لو هعملها مخطط سهمي، هنا س ضرب س، يبقى هنا س وهنا الس. السين 2 و5، هنا كده 2 و5،
وهنا كده 2 و5. طيب هنبدا نوصل 2 بال2 وال2 بال5، 5 بال2 و5 بال5، ده اسمه مخطط سهمي. طب قال لي انا عايز مخطط بياني، قلت له اللي واقف ده هنيمه هنا. ايه ده؟ اللي واقف ده هنيمه هنا كده، اللي هو اسمه س، واللي واقف ده هنسيبه زي ما هو هنا كده اللي هو اسمه س برضه. واللي واقف ده اسمه 2 و5 وده اسمه 2 و5. طيب 2 مع ال2 و2 مع ال5 يبقى 2 مع ال2 و2 مع ال5. 5 مع ال2 و5 مع ال5، 5 مع ال2 و5 مع ال5. شكرا. ده اسمه مخطط بياني او ديكارتي. وبكده المساله بتاعتنا خلصت، لان كان فيها وش كتير. يعني كل اللي احنا بنتكلم فيه في سؤال واحد خلصنا الوش الكتير اللي هو بيقول عليه ده. طيب اختبر نفسك، انا هحلها لك وانت برضو ايه، توقف الفيديو ووقف الفيديو اهو. خلاص. وبعد كده تراجع بقى، تراجع اسئلتك معايا وتشوف انت حل صح ولا غلط. س ب2 6 7 والصاد ب1 وال4. دي مش اسمها في، دي مش بنقول عليها في، دي بنعلم العنصر، يعني ده مكان العنصر 2 اكس، اسمها اكس صغيره كده. طيب قال لي انا عايز س ضرب ص ومثلها بمخطط سهمي. ادي المخطط السهمي اهو. طب تعالى نجيب س ضرب ص. س ضرب ص يبقى 2 و1 2 و4، 2 و1 2 و4، 6 و1 6 و4، 6 و1 6 و4، 7 و1 7 و4، 7 و1 7 و4. حلو جدا. فلو انا هاجي اوصلها هقول كده 2 و1 2 و4، 6 و1 6 و4، 7 و1 7 و4. بس كده. طيب بيقول لي س 2 عايزين نمثلها بمخطط بياني. س 2 يعني يا مستر هنضرب س في س، يعني 2 6 7 هنضربها في مين؟ في 2 6 7. عادي هناخد الاثنين مع الاثنين والاثنين مع الستة والاثنين مع السبعة. بص كده معايا اهي، 2 و2 2 و6 2 و7. طيب هناخد مين؟ الستة. 6 2 6 6 6 7، 6 2 6 6 6 7. هناخد مين؟ هناخد السبعة. 7 2 7 6 7 6 7 7. شكرا. طب لو هنمثلها كده بقى هنكتب هنا يا مستر دي س وس، الس ب 2 6 7 2 6 7 2 6 7. احنا كنا بنقول 2 2 2 6 2 7 6 2 6 6 6 7 7 2 7 6 7 7. كده انا خلصت السؤال بتاعي. شوف انت حل صح ولا غلط، ولو عندك مشكله عيد الفيديو مره واثنين وثلاثه هتفهم الدنيا ماشيه ازاي. قال لي يا مستر خلي بالك س ضرب ص وص ضرب س مش بيساووا بعض. قلت له يا عم هي محتاجه كلام اهو، تعالى ادي س ضرب ص طلعت لي 2 1 2 3، هنا طلع 2 1 2 3 فين؟ بص كده هضيق لك الدنيا شويه، ركز كده معايا. س ضرب ص طلعت 2 1 2 3، لكن دي طلعت 1 2، وهتلاقي هنا كده 1 5. ايه بقى؟ دي 2 1 لكن دي 1 2، فهتلاقي الدنيا متلخبطه خالص. اه طبعا. يبقى احنا كده نقدر نقول، ان س ضرب ص وص ضرب س مش بيساووا بعض خالص. ده دي في حاجه، دي حاجه ودي حاجه. زي لما اجي اقول لك الزوج المرتب 3 و5، لما اجي اقول لك الزوج المرتب 3 و5 و5 و3 بيساووا بعض، لا يا مستر مش بيساووا بعض. نفس النظام، حاصل الضرب الديكارتي س ضرب ص وحاصل الضرب الديكارتي ص ضرب س، ده حماده وده حماده تاني خالص، فلذلك مش بيساووا بعض. يبقى هنا كده اي حاصل الضرب الديكارتي غير ابدالي. هتقول لي يا مستر ما هو ضرب، يا عم افهم يا عم، ده اسمه ضرب ديكارتي. اللي احنا الابدالي اللي هو الضرب العادي، اللي هو ضرب عنصر في عنصر او ضرب رقم في رقم، اللي هي 2 في 3 ب 6 و3 في 2 ب 6. لكن ده حاصل ضرب ديكارتي، ضرب مجموعات، وضرب المجموعات غير ابدالي. طيب بيقول لي انت عارف امتى السين لما نضربها في الصاد هي الصاد لما نضربها في السين؟ لو كانت السين بتساوي الصاد، يعني لو مجموعه السين 2 و5 ومجموعه الصاد 2 و5، فلو ضربت سين في صاد او صاد في سين هي، ما انت كده كانك بتضرب مجموعه في نفسها، فهي مش هتفرق. يبقى الابدال متاح في حاله واحده، لو المجموعتين اللي انت هتضربهم متساويين. طيب
بص كده، س ضرب فاي هيديك فاي، وفاي ضرب س هيديك فاي، وصاد ضرب فاي هيديك فاي، وفاي ضرب صاد هيديك فاي. يبقى فاي في اي مجموعه يديك فاي. ماشي. بيقول لك ان الالف والباء تنتمي للسين، معنى كده ان تنتمي للسين ضرب صاد، معنى كده ان الالف تنتمي للسينات والب تنتمي للصاد، معنى كده ان الالف تنتمي للسين والب تنتمي للصاد. يبقى لما اجي اقول المجموعه حصل البتاع الزوج المرتب 3 و5 ينتمي لسين ضرب صاد، ده معناه ان الثلاثه تنتمي للسينات والخمسه تنتمي للصادات. ده معناه كده ان الاولاني ينتمي للاول والثاني ينتمي للثاني، يبقى الثلاثه تنتمي للسين والخمسه تنتمي للصاد. ندخل على الجزء اللي بعده. اختر الاجابه الصحيحه. بيقول لي يا مستر هل مجموعه السين اللي عندي دي 4 و5 لو ضربت مجموعه السين في فاي؟ يا عم انا من غير ما اعرف مجموعه السين بكام، 4 و5 ولا 4 وزفت كمان مش فارقه معايا، المهم اللي انا اعرفه ان السين لما اضربها في الفاي بتدي فاي. طيب مجموعة السين ب2 ومجموعة الصاد ب5 عايزين نضربهم في بعض. عادي جدا يا مستر، هنيجي نقول 2 و7 2 و7. طيب طالما حاصل ضرب ديكارتي، طالما حاصل ضرب ديكارتي يبقى المجموعة لازم يكون هنا جواها زوج مرتب او ازواج مرتبة ايا كان يعني ما تروحش تكتبها لي 2 و7 كده، دي كده غلط، لازم تكون زوج مرتب جوه مجموعة. يبقى الإجابة بتاعتي رقم د. إذا كانت السين ب5 وسين 2 كأني يا مستر هضرب مجموعة الخمسة في مجموعة الخمسة، فلما نضرب مجموعة الخمسة في مجموعة الخمسة حاصل ضرب ديكارتي، فلازم هنا يكون زوج مرتب صح؟ يبقى هنقول 5 و5 5 و5، يبقى لازم يكون هنا زوج مرتب جوه مجموعة. يعني ده كده غلط لأن ده زوج مرتب بس، لا زوج مرتب لازم يكون جوه مجموعة، يبقى الإجابة دي صح. ولو قال لك مجموعة الخمسة والخمسة برضه غلط، لا هي مش مجموعة الخمسة والخمسة، هو زوج مرتب داخل مجموعة، زوج مرتب 5 و5 داخل مجموعة. طيب 1 و2، السين ب1 و2 والصاد ب3 و4، الثلاثة والأربعة تنتمي لمين؟ يا مستر نعم، الثلاثة دي تبع الصاد والأربعة دي تبع الصاد، يبقى دي تنتمي للصاد ضرب صاد اللي هي ممكن اقول عليها صاد 2. ممتاز يا ابني، يبقى الاجابه رقم د. الله عليك يا ابني وعلى جمالك، فعلا فعلا يا مستر ان الزوج المرتب 3 و4، فقلت له المسقط الاول تعالى يا عم عايزك انت تبع مين؟ قال لي انا 3 تبع الصاد، قلت له اركن. المسقط الثاني تعالى انت جاي من طرف مين؟ قال لي انا 4 جاي من طرف الصاد، قلت له يبقى انتوا الاثنين من طرف الصاد، قالوا لي اه، قلت له يعني انتوا صاد ضرب صاد يعني ممكن نقول عليكم صاد 2؟ قال لي حصل، قلت له شكرا روح بقى. طيب 3 و5 تنتمي ل3 و6 وس و8. الثلاثه دي كده مجموعه، بص كده هوضح لك الدنيا اكتر، هوضح لك الدنيا اكتر، ركز كده. 3 و5 تنتمي للمجموعه 3 و6 ضرب المجموعه س و8، دي مجموعه ودي مجموعه. حصل؟ قال لي حصل. قلت له الثلاثه جوه المجموعه دي؟ قال لي حصل. قلت له يبقى لازم الخمسه جوه المجموعه دي. قال لي طب المجموعه دي جوه 8 وس، قلت له يبقى الس دي ب5 عشان الخمسه جوه المجموعه الثانيه، يبقى الاول جوه المجموعه الاولى والثاني جوه المجموعه الثانيه، يبقى الس هتساوي كام؟ يبقى الس هتساوي 5، يبقى الاجابه بتاعتي رقم ج. طيب عندي حاجه اسمها عدد عناصر الضرب الديكارتي، يعني لما اجي اقول لك مجموعه السين بواحد وثلاثه ومجموعه الصاد باثنين وثلاثه وخمسه او اثنين واربعه وخمسه، وطلبت منك س ضرب صاد، هتقول لي عادي يا مستر، 1 و2 1 و4 1 و5 اهي، 1 و2 1 و4 1 و5. 3
و2 3 و4 3 و5 3 و2 3 و4 3 و5. كويس جدا. طيب لحد دلوقتي ما قلتش جديد. عندي حاجه بقى اسمها، ركز بقى معايا كده، نون سين. عندي حاجه اسمها نون صاد. عندي حاجه اسمها نون سين ضرب صاد. ايه يا مستر الكلام الجميل ده؟ ما الجميل يقول جميل والجميل يسمع جميل، وانت جميل وركز معايا يا جميل. نون سين، نون دي اختصار عدد عناصر. فلما اقول نون سين كاني بقول لك عدد عناصر السين. السين جواها كم عنصر؟ 2 يا مستر. نون صاد يعني دي كده اختصار كلمه عدد عناصر. عدد عناصر الصاد كم عنصر؟ 1 2 3. كم رقم يعني؟ 3. طيب نون سين ضرب صاد دي معناها نون سين في نون صاد. طيب عدد عناصر السين ب2 في عدد عناصر الصاد ب3 و2 في 3 ب6. يبقى الاجابه بتاعتي كام؟ 6. بس كده. طيب يا مستر لو جيت قلت لك، طالما بقى هي كده، ايه رايك لو جيت قلت لك نون سين الكل تربيع؟ دي معناها نون سين في نون سين. قال لي يا مستر هي نون سين بكام؟ قلت له ب2. يبقى دي كده 2 في 2 ب4. يا مستر من الاخر اقسم بالله انا ما فاهم اي حاجه. طب اهدى عليا. تعال. هو انا لما ضربت السين في الصاد، سين ضرب صاد، اعطاني كام زوج مرتب؟ ادي 1 2 3 4 5 6. تمام؟ قال لي تمام. قلت له طب لما انا قلت نون سين ضرب صاد يعني عدد عناصر السين ضرب صاد طلعت لي بكام؟ ب6. يعني الزوج المرتب ده اسمه عنصر، وده اسمه عنصر، وده اسمه عنصر، وده اسمه عنصر عنصر عنصر. يعني لما ضربتهم اعطاني 6 عناصر. طب عرفتها ازاي؟ يا مستر ما انا قلت نون سين في نون صاد يعني عدد عناصر السين بضربها في عدد عناصر الصاد اعرف هيطلع لي كام زوج مرتب. يعني عايز تقول، هرجع لك دلوقتي، يعني عايز تقول يا مستر ان لو كانت السين ب1 و3 و5 والصاد ب7 و9 و12 وقلت لك انا س ضرب صاد هيدي هنا كده كام زوج مرتب؟ هتقول لي يا مستر نون س في صاد يعني عدد العناصر لما نضرب س في صاد دي كام؟ 3 ودي كام؟ 3. يبقى 3 في 3 ب9. يعني س ضرب صاد هيديني كام زوج مرتب؟ هيدي 9 ازواج. 9 ازواج مرتبه. والله العظيم هيدي، بص كده، 1 و7 1 و9 1 و12 ادي كده 3. 3 و7 3 و9 3 و12 3 تانيين. 5 و7 5 و9 5 و12 3 تانيين. يبقى 3 و3 و3. يبقى كام زوج مرتب؟ 9 ازواج مرتبه. 9 ازواج مرتبه. فلما اقول س ضرب صاد هتطلع 9 ازواج مرتبه. ونون س ضرب صاد يعني عدد عناصر السين ضرب صاد طلعت بكام؟ ب9. برضه يا مستر مش فاهم. لا ده انت كده بقى تتعبني بقى. طيب بص كده، لما قلت هنا نون س 2 نون س الكل تربيع يعني عدد عناصر السين مضروبه يعني نون س في نون س. عدد عناصر السين كانت كام؟ 2. وعدد عناصر السين كام؟ 2. و2 في 2 ب4. بس كده. طيب انا كده فهمت شويه. اديني مثال بقى يوضح لي الدنيا هنا اكتر. قلت له طيب تعالى. يقول لي تقدر تقول نون س بكام؟ عدد عناصر السين 1 2 3 عناصر. ونون صاد بكام؟ نون صاد بكام؟ وعدد عناصر الصاد 1 2 بعنصرين. ونون عين بكام؟ عدد عناصر العين، العين جواها كام رقم؟ رقمين اهو. حلو. يبقى ده عدد عناصر السين وعدد عناصر الصاد وعدد عناصر العين. طيب في السؤال ده قال لي نون س ضرب صاد معناها نون س في نون صاد.
عدد عناصر السين 3، فعدد عناصر الصاد 2، و3 في 2 ب6. شكرا. بس شكرا. طيب جه نون، دي كده السؤال الاول. السؤال الثاني، نون صاد في عين معناها نون صاد في نون عين. عدد عناصر الصاد نون صاد ب2، ونون عين ب2، و2 في 2 ب4. طيب دي يا مستر نون عين تربيع معناها نون عين تربيع، دي معناها 2 تربيع ب4، اللي هي دي نون عين الكل تربيع. نون دي شوف بص كده، عارف لما اجي اقول نون س تربيع دي كده زي ما هو كاتبها لك كده، هي لما اكتبها نون س الكل تربيع، يعني عدد عناصر السين هربعها، عدد عناصر السين 3 يبقى هنقول له 3 تربيع ب9 يبقى ب9. طيب نون صاد في صاد دي معناها يا مستر، المسألة دي رقم 5 معناها نون صاد في نون صاد. الله على الجمال. نون صاد في صاد معناها نون صاد في نون صاد. نون صاد بكام؟ 2، ونون صاد ب2، و2 في 2 ب4. تمام كده؟ تمام يا مستر. حلو. السؤال ده حلو جدا جدا جدا. خلي بالك من السؤال ده. س ضرب صاد. بيقول لي مين هي السين؟ قلت له والله السين كل المسقط الاول في الازواج دي، يعني ده س س س س س س، يبقى السينات 5 و5 مش هينفع نكتبها لان اللي جوه المجموعه مش بينفع نكرر عنصر، يبقى 5 و5 بنكتب حاجه واحده، 7 و7 يبقى 7، 8 و8 يبقى 8، يبقى دي كده السين. مين هي الصاد؟ الصاد اللي هي المسقط الثاني، يبقى 1. خلينا بقلم مختلف، يبقى 1 2 1 2 1 2، يبقى 1 2. حلو. هنا كده نون س في الصاد زائد نون صاد الكل أس 2. حلو. نون س في نون س في صاد معناها نون س في نون صاد زائد نون صاد الكل تربيع. طيب نون س بكام؟ يا مستر اساسا انا لسه ما جبتها. هو انا عارف ان السين ب3، يبقى نون س عدد عناصر السين 3 عناصر، والصاد برقمين يبقى نون صاد بتساوي 2. هو طالب مني بقى هنا نون س في نون صاد، نون س ب3 في نون صاد ب2 زائد نون صاد الكل تربيع يبقى 2 الكل تربيع. 2 في 3 ب6 زائد 2 تربيع ب4، و6 زائد 4 تدي كام؟ 10. يبقى كده حلينا السؤال، جبنا السين عن طريق اللي هي المسقط الاول ده هو السينات بالنسبه لنا، المسقط الثاني هو الصادات، المسقط الثاني هو الصادات، ودول جبناهم بسهوله خالص. طيب اكمل ما ياتي. يقول لي نون س ب5. طيب والصاد ب5 و7 و8، يبقى نقدر نجيب نون صاد بكام؟ نون صاد ب1 2 3. طيب يا مستر هو جايب لك ان نون س ب5، يعني هي السين كانت مجموعه جواها 5 ارقام، هو عدهم وقال لك ان نون س انا لما عديتهم طلعوا ب5، هو قال لك ان نون س لما عديتها طلعت بكام؟ ب5. طيب يبقى ده كده يشكر، جابها لي جاهزه. الصاد انا عديتهم بنفسه طلعوا 3، فقلت له نون صاد ب3. هو طالب مني نون س في صاد، دي معناها نون س في نون صاد. طيب نون س بكام؟ ب5. نون صاد بكام؟ ب3. يبقى دي 5 في 3 بتساوي 15، يبقى السؤال الاول ب15. اذا كانت نون صاد ب2 ونون س في صاد معناها نون س في نون صاد ب14. طب نون صاد هو عطاها لك بكام؟ نون صاد دي ب2، يبقى 2 في كام؟ يدي 14، يبقى 2 في 7، يبقى النون س بكام؟ ب7، يبقى النون س ب7. نون س في صاد ب10 دي معناها نون س
في نون صاد. تعالى بس اهي للمسألة رقم 3 هنكتبها هنا اهي. نون س في نون صاد. هو قال لك لما ضربتهم في بعض طلعوا ب 10، يا ترى 2 في 5 ولا 5 في 2؟ يا ترى أنا مش عارف. بس هو قال لك ان السين عباره عن عنصرين، يعني نون س بكام؟ يبقى نون س ب2. يبقى نون س بكام؟ 2. يا ترى 2 في كام يدي 10؟ 2 في 5. يبقى نون صاد بكام؟ ب5. طب هو مش عايز نون صاد بس، ده عايز نون صاد الكل تربيع. نون صاد جبناها ب5، طب 5 الكل تربيع يبقى 25. يبقى الاجابه بتاعتي 25. والسؤال ده سؤال حلو جدا. ندخل على السؤال اللي بعده. نون صاد 2 نون صاد تربيع ب9. يبقى لو انا خدت جذرها يبقى نون صاد 2 يعني حاجه اتضربت في نفسها اعطتني 9، يبقى نون صاد بس ب3. نون صاد بس ب3. ودي يا مستر معناها نون س في نون صاد ب12. طب نون صاد بكام؟ ب3. نون صاد ب3. 3 في كام ب12؟ 3 في 4. يبقى النون س ب4. هو مش عايز نون س، هو عايز نون س تربيع، يبقى 4 تربيع ب16. ندخل على السؤال الأخير. السين ب5 و6 يبقى نون س بعنصرين. طب هو بيقول نون س في فاي معناها نون س في نون فاي. طيب نون س ب2. فاي مجموعة فاضية، فلما أقول نون فاي يعني مجموعة فاضية ما جواهاش عناصر، فلما أقول عدد العناصر بتاع المجموعة الفاضية 0، و2 في 0 بكام؟ ب0. يبقى الإجابة بتاعتي ب0. طيب عايز أوضح حاجة، إيه هي يا مستر؟ لما أقول س في فاي هي لما أقول فاي في س، هي لما أقول صاد في فاي، هي لما أقول فاي في صاد. كل ده هو كل ده بيساوي كام؟ كل ده بيساوي فاي. ولكن لما اجي اقول نون س في نون فاي، هي لما اقول نون فاي في نون س، هي لما اقول نون صاد في نون فاي، هي لما اقول فاي نون فاي في نون صاد. كل ده يدي ايه؟ 0. ايه الفرق؟ الفرق ان دي مجموعه فاي بتدي فاي، لكن عدد عناصر السين في عدد عناصر الفاي، لان احنا دايما عارفين ان نون فاي بكام؟ نون فاي ب0. فلما نضرب عدد عناصر السين في 0 يدي 0. عدد نون فاي ب0، فلما نضرب 0 في عدد عناصر السين تدي 0. فخلينا متفقين لما يجي يقول نون في فاي اقول له فاي، نون سي معلش انا اسف، س في فاي بفاي. لكن لما يقول لي نون س في نون فاي يعني عدد عناصر السين في عدد عناصر الفاي تدي 0. الفرق يا مستر واحده بتدي فاي واحده بتدي 0. اللي بتدي فاي فهي مجموعه في مجموعه، اما اللي بتدي 0 فهي عدد عناصر المجموعه في عدد عناصر مجموعه. وبكده يبقى وصلنا لنهايه حلقتنا النهارده، ووصلنا لنهايه الجزء الاول في الدرس الاول في ثالثه اعدادي في الترم الاول 2026. انا مستر مصطفى عرب، انت بتسمع قناه مستر عرب رياضيات، واشوفك على خير في فيديو جديد. بس ما تنساش تعمل لايك وكومنت وتعمل شير للقناه عشان كل يستفاد ويدل على الخير كفاعله. اسيبك على خير واشوفك على خير، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.